قبل لا كل شي تسوون بالمطبخ، جزدانجن اريده عدجن. شو تحطن بالجزدان؟ قرنفلاية. وين هالقرنفلاية؟ هسه انا احط لي علش بستل. هاي وحدة، هاي اثنين، على ما يصير شعلوشة ملايا عسل. هلا هلا، اخذ من عندها بس الاسود. والقرنفل ناخذ من عندها بس القرنفل الدنبقة، شوفوها بس هاي. الله يا وجعي. بعد شوي عيش بستي. هسه احس روحي شنو يومه ريحتي تخبط.